لن تسمع مرة أخرى للعاديات ضبحا، لن تضرب مرة أخرى العاديات قدحا، ولن تغير مرة أخرى لا صبحا ولا عصرا. العاديات سقطن أرضا، العاديات يا سادتي سقطن أرضا. لا تطلبي مني يا دمشق أن أشتعل، فأنا أصبحت علبة ثقاب مبتلة، لا هي ماء ولا هي شعلة. النار تغرق في الأسئلة، الماء يشعل الأجوبة، تستيقظ الجدلية النائمة، تنزلق السببية الناعمة، تنطلق العبثية الهائمة، تنفجر الدهشة في عيون المسألة. وأنا فقط أحاول أن أخرج رأسك من تحت المقصلة. كل ما في الأمر أنك جعلت مني علبة ثقاب معطلة. أيقظت كل حروف العلة، أردت إخراجك من زمن الذلة، لكن نسيتيني في جيب القلة، وألقيت بي في قلب المغسلة، فأصبحت لا نارا ولا ماء. الذنب ذنبي، ألقيت بقلبي بين شقي مهذلة، حينما سمحت لنفسي أن أحب امرأة مشكلة. لم يعد الليل يعرفني، لم يعد السيف يألفني، لا ولا الخيل خيلي، والبيداء تلفظني وتطردني. أنا الذي باع الحمى وخاف الوغى، أنا الكنود الجحود. ألقيت عروبتي وديني تحت أقدام سيد الصهيون. أنا الذي مرقت منكم كما يمرق السهم من الرمية، أنا نبوءة خير البرية. أنا الجولاني وبعت الجولان وزيادة، أنا البغدادي ودمرت العراق كالعادة. أنا الشرير بعثروني بددا، ولا تبقوا حولي أحدا، ولا تخافوا مني ولو طلبت من الشيطان مددا. مات الصباح على يدي وادلهم الوطن واتقد، يا خيبة المسعى إذا كنت أنت من خلف الأسد. لا خير في ذا ولا ذاك، كلهم بدد في بدد، فماذا نفعل إذا الملح فسد؟ من أين الخلاص يا حلوة العرب وأنت بين أنياب النصرة والتحرير وجيش قصد؟ راياتنا سقطت وحلمنا لقيط في الشوارع، ينام في قلب الخوف ويلتحف الجثث. ماتت كل أركان الحكاية، مات كل شيء، مات حتى البكاء. نكست راية النجمتان، دمشق والقاهرة، آخر قلاع الحب دمرت. فكيف لي أن أقول هنا القاهرة من دمشق، وكيف أهتف هنا دمشق من القاهرة؟ هنا داعش والقاعدة، هنا نتعلم الشرف من فم العاهرة. كل ليلة تسقطين علي من جحيم عروبتي، تمسكينني من يدي، تجلسينني على منضدة الوجع، تسقيني سهدا بطعم الآهة الحرة، تكحلي عيوني بمرود الألم الأحمر، تنهمر دموعا تكاد تخلع أهدابي وهي تندفع ناحية القلب. يعوي الألم في دمي وأنا أتشبث بالفراغ المطل من شباك غرفة المعبأة عن آخرها باللون الرمادي المختلط بأصوات الطلقات المفزعة. يتكئ الهلع على الجدران ريثما يلتقط أنفاسه ويعاود ينهش جسد المسجى على شفير الانتهاء. لم يبق بيني وبين الصباح غير فرسخ واحد وجثتان،
فإذا ببرعم يضرب بجذوره الناعمة في ماء عيوني، بيد أني أستفيق على صوت أجهزة الإفاقة معلنة اقترابي من الحياة. وما بين غروب وإشراقة أراك يا دمشق وفي عنقك بطاقة مكتوب عليها برغم حضوري لم آتي بعد: الحياة في وطن تحكمه القرود وتحمي أسواره الكلاب، محض مهزلة، محض مهزلة.